وردة كمان حمراء نيالو عشان مظلوم. وردة يا وردة يا صبايا، اعطونا شي غنية يا صبايا. والله بتستاهلي. امان امان، قوموا قوموا. يلا يا صبايا، يلا يلا يلا. ايوه شوفوا، يلا. العمل يا قلبي شو حيواني. عم تفصلي بوشي يا بنت الكلب، والله لألعن أبوكي بصرماية. ثلث ساعة اعطيني الدبة بالكلية. حبيبي أنا كثير آسفة، بعرف تأخرت عليك. لكن العمى بعيوني، لو 5 دقائق ثانية رح أفلت لهالكتش اللي معي يفوتوا ينكتوا الكلية نكت عليكي. أنت جاي بكير، أنا قلت لك إنه عندك محاضرة. يكون عندك مليون محاضرة، ثاني مرة إذا بتعمليها برفعسك بصباطي. يا الله أبو نيبال، كرمال الله وطي صوتك، إحنا قدام الكلية بلا فضايح. يلعن. بوسي التوبة وليه؟ يلا نقدري اطلعي. ان شاء الله معافى يا جابر. الله يعافي قلبك يا حكيم. جرحك كثير عم تنزل. ماشي. لازم تقطع المشروب لانه بضر بالانسجه الحشويه جدا. لا تنسى انك صرت بكلية وحده. ان شاء الله معافى. الله يعافي قلبك يا حكيم. يلا شرف ابو اليمان. يلا. يعطيك العافية حكيم. الله يعافي قلبك. يا الله. هون جابر هون. سلامات ابو مقداد. إيه لا حول ولا قوة إلا بالله. هدي ابو مقداد. فوت جابر فوت. سلامتك ابو مقداد. أنا جابر الله يسلمك. اي ابو مقداد هدي، والله البكي ما بيجيب نتيجة. بده يخلص علي، ولك بده يعملني ممسحة، لك شو سويت يا ربي؟ إيه ابو مقداد والله امبارح كنت احسن. ابو نيبال، ابو نيبال يا ابو اليمان. شو بو؟ حرق لي المحل. شو؟ ايه حرق لي المحل، كل شي بالمحل راح، شقة عمري راح. أنا شو سويت لحتى ينتقم مني بهالطريقة؟ وليكني انسديت بالمشفى مثل الكلب. لك كمان عم يحاربني برزقي. ابو مقداد على سنة ورمح يصير في هيك، وتعال اشتكي بيجوز يصير شيء أبشع من اللي صار. هذا وقت ما بيخاف الله يا جابر، ما بيخاف الله. يعني انتوا اللي بتخافوه يا ابو مقداد؟ أنا ما بخاف الله يا جابر، كنت عرفان إنك جاي تشمت فيني، بس هلا تأكدت. لا مو جابر اللي بيشمت بالناس يا أبو مقداد. لك شو هذا التنقير؟ ولك أنا شو عامل بحياتي؟ قاتل لي 2 3، عامل لهم كم كف بحياتي كلها، مسترزق من ورا كم بنت فلتانة. لك أنا شو عامل مواجه هذا اللي ما بيخاف الله. لك إلهي، إلهي ينتقم منك يا أبو نيبال. لك الزلمة عم يبكي وأنت عم تضحك. عيب الحكي لك جابر. والله معك حق، والله معك حق، ما بصير، بس ما بعرف ليش هيك عم يصير معي. يمكن أنا اليوم الصبح كان في حدا عم يدعي لي، قلت له لا بقى تدعي لي. أبو مقداد، إذا واحد الله غضبان عليه لازم يدور ليش الله غضبان عليه، ما لازم يدعي على واحد غيره. طيب إذا هو ما بيخاف الله وغضبان عليه، أنت ليش غضبان عليه؟ أنا الله مو غضبان علي يا أبو اليمان، أنا الله عم يمتحني. ها، وهو كمان الله عم يمتحنه. إذا هيك عيب لك جابر، نحن بنضل أولاد حارة واحدة. بعدين لا تنسى أبو مقداد وقف جنبك وقت قصة وليد. وقف جنب مصرياتي، أخذت دعبتك صح؟ ها، وليش لما حضرتك كنت عم تشتغل عند الدكتور ما كنت عم تقبض راتب؟ لفة جابر، لفة، خاطرنا مشانك، والقصة كان فيها سين وجيم، وهذا ما بيغطي 300,000 ورقة يكون بمعلومك، بس لأنه إلك خاطر عنا رحنا معك. هلا مو مشكلة، هلا مو وقت الحكي، خلينا باللي صار معك. أبو مقداد، اوعك تعيف حقك. حق شو لك جابر؟ هذا أبو نيبال، أبو نيبال شيخ الوادي. بلا شو يعني شيخ الوادي، شيخ البطيخ، شيخ المحشي، شو يعني؟ مع انك سيدي ما لازم تضيع حال رجلك هيك ببلاش. مع انك شو جابر؟ ها؟ شو قصتك انت؟ رجعنا للشماتة؟ شلون فينا نشوفه لها؟ لمين؟ أبو نبال شيخ الوادي. صحة وعوافي. ليش هيك عم تقليها كأنه سم الهاري؟ بعيد الشر عن قلبك. شو بك من بكرة الصبح قلبي خلقتك؟ من الهنا، من الهنا. بلشت هلا المسجلة. ايش بك ابو زين؟ لا ان حكينا عاجبينك ولا ان سكتنا عاجبينك يا بعدي. لك اصطبحي يا مرة، لك حرام عليك ببوس ايدك، خليني شي مرة فيق على الصبح اتهنى فيه. شو؟ شو ما سمعت؟ هلا انا بنزعلك صباحك وما بهنيك فيه؟ انا شو مصبرني؟ لك شو مصبرني؟ شو شو؟ ما عم بسمع، احكي ليش خايف؟ شو مصبرني عليكي لهلا انا؟ ليش يا بعدي؟ ايش عاملة لحتى ما تصبر علي؟ لك عاملة هالقد اللي فوق راسك. استغفر الله. لك الواحد بفيق الصبح بيقول صباح الخير، بيبتسم، بشنك مشان نهاره يبلش حلو، مو بفتح عيونه على النهار. ايش اساوي؟ ايش اساوي؟ لإيمت بدك تضلك قاعد عطيلة بالبيت ما عم تشتغل؟ اه؟ ليش شو ناقص عليكي؟ هي مسكنك ببيت احلى من اللي كنتي ساكنتين مليون مرة. مصروف 5 شهور معنا لقدام، وانا تركت شغل الليل وهالكم يوم رح افتح المحل. حبيبي هذا الكلام ما بيفوت على مخي، انت لإيمت بدك تضلك مرنخ بالبيت مثل الحل؟ شو ليه؟ ما هي حلوة قعدتك بالبيت هيك يا ابو الزين؟ لك ام الزين، لك انا بعرفك منيح، حافظك من ايام الديناصورات. هذا كله اللي عم تقوليه مقدمة، كلام ما له معنى. اعطيني شو بدك تقولي من الاخر. شوفي هلا بتبلش تتنازق علي حبيبي؟ معناتها مزبوط. لك انا كم مرة قلت لك وقت بدك تقولي شيء قوليه دغري، يعني لا تلفي وتدوري وتسمي لي بدني. بلا سمة بدن بلا شيء، انت لعيبت يا ابو الزين بدك تضل ترخص فيي قدام الخلايق. ايوه والله عم اقول لحالي ليش ما بلشت بسيرة مرته لجابر دغري. ها؟ ها؟ ليكك بتعرف شو ذنبك. ولك اقسم بالله العظيم، لك وحقه لربي، وحقه لربي اذا عامل ذنبي حياتي هو اني تجوزتك يا بقرة. يا عيب الشوم عليك يا ابو الزين، يا عيب الشوم عليك. طبعا نجوى خانم لاحظت لك علك ام مسكره، ايش منيحه؟ ليكني بحط لك مسكره. يا عيب الشوم عليك يا ابو الزين، يا عيب الشوم عليك، حطيت باروكه غيرت ال look كله، بس انت ما بيعجبك. وهي الباروكه شو عمل؟ لك اشلحك نصين العالم على الاسلحه يا حماره، فضحتينا. اخرسي ببوس التوبه، اخرسي اخرسي. العمى العمى. يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك، لك لك يا اخي تصبري عليك يا ابو الزين، الله لا.